الكل طيب. تسلم تسلم. انا يمكن هذا اول حضور لي بعد وفاه المرحوم والدي الله يرحمه. الله يرحمه. ولا حضر واجب الوالد توخر. أكيد كل أكيد واجب يعني، أكيد ما عدا واجب أكيد الدين أكيد. وواجب هذا. اقول وقلبي يلي يشتكي جاير الهم، وعيني يلي تذرف الدمع سكاب، وفكري يلي بهواجيس تلطم من علة جو الحشا جرحها صاب، على الذي الأمر وليه تخطم، جتها المنية والمنايا لها أسباب، أبوي من عقبه غدا البيت معتم، وتسكرت في دنيتي كل الأبواب. أبوي من عقبه غدا البيت معتم، الله يرحمه، وتسكرت في دنيتي كل الأبواب. عشت أبو محمد. ما كان إلا شارب عقبها السم، والحال مني غادي حيل مرتاب، راح الفقيد اللي حنانه لنا ضم، راح الهنا مع روحته والسعد غاب، راح ورحل من بيننا للثرى يم، في ليلة من حرها عارضي شاب، عليك يا غالي جرت عبرتي دم، عليك يا ابو يزعج الصوت بقناب، عليك يا عود عن العيب يحشم، يخز عليه يا ساتر وجيها الأقراب، واف الخصايل مغش جالك الذم، ماذا الفعايل الجزيلات كساب، واف الخصايل مغش جالك الذم، ماذا الفعايل الجزيلات كساب، كساب للطولات والقلب صلدم، متعب غريمك لحذر يوم الانشاب، ولك عادة عند الخوي دوم تلزم، في حزة يعقب بها كل مذناب، مرحوم يلي بين الأرماس تجثم، تحت النصايب حايل دونك تراب، يا ليت روحي دون روحك تقدم، واشري لك العمر لو العمر ينجاب، ما يرى القدر محتوم والعمر يختم، ولا انكتب للعبد ما منه مهراب، يلا عساك بجنة الخلد تكرم، ويجزيك يا ابو الهنا رب الأرباب.